مرحبا بكم في لا سيزيام لا ديرنيير بارتي تاع المكتبة الطبية المثالية. راح نبدو بلا ريشيرش كلينيك. لا ريشيرش كلينيك الكتاب تاع لي برينسيپ كي دير لا ريشيرش كلينيك سيونتيفيكمون ميثوديكمون. كاين هذا الكتاب في 800 باج Principles and Practice of Clinical Research. كاين كتب اخرين بصح هذا انا خيرته، عجبني. فريمون مليح، يعاوني يفهمك مليح كاع كي دير لا ريشيرش في الميديسين. ليستوار د لا ميديسين تاني حوس فيها مليح. كاين هذا هو المليح، هو الشباب. كيلور كيور Illustrated History of Medicine تاع ستيف باركر، كما تشوفوا بيان إليستري فريمون اورغانيزي تاع دورلين كيندسلي، لا ميزون دورلين كيندسلي تاع لانجلتير. كما تشوفوا من بكري حتى دروك يقول لك لي زاميريكان ولي بون كاع العالم المتقدم يقولوا العلماء تاعه باش تفهم اون سيونس لازم لك تقرا ليستوار تاعها، باش تعرف ليفوليوشن تاعها، باش تعرف الناس الغلطات اللي داروهم باش نتا ما ديرهمش، باش تعرف كي داروا لي زيتاب. هذه تمشى مليح مع الكتاب اللي قدامه، لي زيتاب تاع لا ريشيرش. واحد بغا يدير اكتشاف شنو هما لي زيتاب اللي دارهم. 400 باج جو بونس ساهلين، دير شاك جور دو باج، عندك ميم با عام تكون مكمله دو باج، ماشي حاجه. في دي فوتو بزاف فيه الاخر، دونك ما يشتكش فريمون، ما يشتكش. ها تشوفوا دونك مليح هذا الكتاب. وكاين واحد اخر صغير ثاني فيري شارت انتروداكشن اللي قلت لكم تاع اوكسفورد، هذا مترجمينه 2016 راه غير فيه 2 موا ولا ملي خرج. تاريخ الطب ثاني مليح فيه 160 باج. راكم تشوفوا كاع طب المكتبات، طب المستشفيات، يعطي كاع التاريخ تاع الطب كي داير الطب، طب المجتمعي وهي راح، طب المعامل وهي راح. سي بون، هذا فريمون ثاني شباب. مثلا ساينتيفيك اند ميديكال رايتينغ، هذا يعلمك كي دير تكتب في لي جورنو، كي دير تبوبلي في لي جورنو سيونتيفيك. في 120 باج، بون مش حاجه 120 باج جو بونس. يعطيك كاع الديتاي كي تكتب، مام لا غرامير، مام يعني بطريقه شهما الاخطاء اللي كاينين، شهما بطريقه مليحه كي دير تكتب في ان جورنال ميديكال. شوزين ميديكال سبيشالتي، لو غيد دو شوازير سبيسياليتي ميديكال. هذا ثاني فريمون دوك نوريكم الاخر، يعني في حتى لي دي برينسيپ لي دي les 10 considérations pour la femme qui تشوفوا un chapitre considération pour la femme qui est très pour le couple oral pour le couple كاين يعني voilà un couple pour le كاين les critères les 10 critères voilà les 10 critères pour choisir une spécialité. يعطيك كاع les considérations ومن بعد يعطيك chaque spécialité كما تشوفوا anesthésie, physiologie, dermato, emergency, les urgences, family practice, general surgery, internal medicine, neurologie, neurosurgery, كاع لي سبيسياليتي، اوفطالمو كما تشوفوا يعطيك الاناتوموباثولوجي، يعطيك لي صوالح اللي فيها الايجابيات السلبيات لي انكونفينيون كلشي. اي بي سي اوف ميد كلينيكال ليدرشيب، هذا القياده الطبيه كما شفتوا في ماريكان، كما شفتوا في دكتور هاوس، هما يخدموا بار جروب، وهذه خدمه شابه لو ترافاي كوليكتيف. ان ميدسان يقابلوا لي مالاد كاع، يقابلوهم كاع لي ميدسان، ماشي قال لي مرض تاعي مرض تاعك، لا ماشي كيما في 80 باج ماشي حاجه كبيره. لا عندهم هما القياده، عندهم يخدموا بار جروب، دونك يخدموا مليح، يخدموا المرض يخدم مليح، ومام هما لي ميدسان يتعلموا مليح. مي تقعد كل واحد مرض تاعي ايوا كي غير كي تغيب لا يجي يسقسيك، دونك هذه شويه يعني لازم نطوروا في الجزائر، لازم نديروا هذه الخدمه تاع الترافاي دو جروب. سي بون، وهذا يعلمك القياده الطبيه. هذا الكتاب ثاني هذا انسيكلوبيدي كما قلت لكم غير بور اي باش تولي له كي تحقه، ماش كتاب اللي تقراه فيه بريسك 4000 باج تاع لي زانسترومون ميديكو، اجهزه طبيه، كاع الاجهزه الطبيه كاع اللي راها بانت لك تلقاها هنا. سي بون، دونك تبغي واحد يدير هذا على درته، واحد يبغي يدير لا ريشيرش باغ اكزومبل، جاته اون ايدي يخرج لنا عفسه جديده هكاك تاع راديو، ولا عفسه جديده تاع او سي جي، ولا ماشي عارف اي حاجه جديده باغي يخرجها، يولي لهذا باش يعرف البرانسيب تاع ليزانسترومون اللي راه باغي يخرج واحد كيفه. سي بون، فوالا دونك هذا فريمون زعما يوتيل بور لا ريشيرش. سي بون، هذا essentials of medical geology. نعم كاين علم سموه جيولوجي ميديكال، وكاين ثاني جيوغرافي ميديكال. هذا يعطيك لي كونسيديراسيون لي باثولوجي ثاني، هذا مليح في لا ريشيرش تاعي بزاف، يدير لا ريشيرش على كالك باثولوجي زعما مش عارف يكونسيديري قابل لي اون ريجيون دو موند فيها هذيك لا باثولوجي بزاف، فيجي يقرا هنايا، يقرا كاس شابيتر لي زيميسيون فولكانيك، يعني في بزاف صوالح. جيولوجيكال امباكت اوف نيوتريشن، راك تشوفوا كل شيء فريمون حاجه علاقه بالاخر
radon in air and water. قال حاجه عندها علاقه بجيولوجي ولا جيوغرافي تلقوها في هذا الكتاب مع لا ميديسين لا تير السول كل شيء environnement l'épidémiologie environnementale médecine environnementale pathologie environnementale toxicologie كل شيء هنا human health studies mineralogy of bones كل شيء تلقوا هنا العلاقه بين لا جيولوجي جيوغرافي et la médecine. ABC of medical laws راني داير لكم ان فيشي تاع قانون الطب الجزائري قانون الصحه بلوتو الجزائري كود لا سونتي وراح تلقوا هذا ثاني تلقوني داير لكم ثاني غير باش تفهم شويه في القوانين في خارج الجزائر كي تمشى قانون تاع الطب فيه 60 باج جو بونس حاجه مليحه تقراه تكون عندك اون ايدي ما حسيناش كما قلت لكم هذا انا نبوبلي في هذا الكتب راني نبوبلي في هذا الفيديو وداير في راسي بلي راني نهضر مع ان فيوتور مينيستر ان فيوتور بريزيدون بلان لا ريبوبليك علاه لا ان فيوتور مش عارف انا مدير ولا سيرفيس شيف سيرفيس ولا ريشيرشور ولا في كاش اسوسياسيون ولا راني نهضر مع هادو دونك قادر نتوما غادي ديروا قوانين قادر انت تسمع فيها غادي دير اي حاجه دونك كي تكون قاري تكون مطالع حاجه مليحه سي بون ABC of Learning and Teaching in Medicine هذا ثاني كتاب صغير 60 باج كي دير تقري وكي تقرا في الميديسين كي دير تفوت ان اكزامان كي دير تقري ان جروب دو تكستيرن كي دير تقري اكستر راسك في الراس كي دير تقري ان جروب كبير كي دير تقري جروب صغير كي دير ليفالواسيون تاع ان اكسترن كي دير تقري بار لي كا كلينيك كي دير تيفالوي كيما قلت لكم جروب كبير جروب صغير واحد راسك في راسه كي دير ليفالواسيون اون ايكري دونك كاين بزاف صوالح هنايا ايفالواسيون تاع ستاج ايديوكاسيون انفايرمنت كي دير تكري دي بي باوربوينت ولا كلشي تلقاه هنايا سي بون دونك هذا حاجه مليحه making sense of your medical career هذا بريسك تنجم تقول صار لك كيما التنميه البشريه تاع الطب تاع الميديسين ثاني حاجه مليحه قلت نبارطاجي لكم راح تلقوا فيه ما نشوفوه نتوما وشوفوا اللي يعجبكم هذا تنجموا تلقوا واحد خير منه مي انا ما لقيتش كي دير تنظم وقتك كي دير تنظم دراهمك كي دير تنظم ستريس راح تلقوا دي شابيتر زيدوا تطالعوا عليه نتوما وراح تشوفوا سي بون دونك هذه هي لا ديرنيير بارتي ان شاء الله تكون عجبتكم هاد لي كومونتير يكونوا فادوكم ان شاء الله واللي عنده كتاب شاف كتاب مليح خير من هذا اللي عرضته انا ماذا بينا باسكو المثاليه كما قلت لكم انا قلت المثاليه غير باش بور اتيري لاتونسيون بور باش تعرف بريسك لواش راني باغي نوصل باش تعرف بلي ما لازمش تيريشارجو بزاف الكتب لازم غير هادو كل واحد تكون عندك اون ريفيرونس واحده تركز عليها كي يكون عندك اون ريفيرونس واحده في الاناتومي باغ اكزومبل تركز اي حاجه تحقق تولي غير ديك الريفيرونس ما تضلش تروح هاك وهاك وهاك ما تلقاش معلومه ما راك فاهمني دونك ان شاء الله نكون حليت لكم لا فونيتر نكون ان شاء الله حليت لكم ثقه باش تعرفوا واش كاين باش تعرفوا بلي كاين فقه الطب تاريخ الطب كاين بزاف صوالح كي تخيل لا سبيسياليتي ميديكال دونك اي حاجه تحوس عليها راح تلقاها ان شاء الله وان شاء الله تكون عجبتكم هاد لي كومونتير والسلام عليكم.